الحمد لله الذي أنزل الكتاب على عبده محمد النبي الأمي ولم يجعل له عوجا، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كلامه المبارك: إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. صدق الله العظيم. وقال نبينا وسيدنا صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رئيس البرنامج وزملاء الكرام والمستمعون، قد تلوت أمامكم آية من القرآن الكريم الآن كما سمعتم، وهكذا قرأت حديث النبي المحترم صلى الله عليه وسلم الذي يظهر خصائص القرآن العظيمة ومرتبة من يشتغل بالقرآن تعلما وتعليما. إخواني في الدروس، إني أود أن أسعد بتبيين فضائل القرآن وأحظى بأن أكون رطب اللسان بذكره الكريم. أيها الإخوان، هل أنتم تعلمون ما هو القرآن الكريم؟ القرآن هو الكتاب الذي نزل الله عز وجل من السماء إلى الدنيا على عبده الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. القرآن هو الكتاب الذي فيه دستور الحياة الإنسانية. القرآن هو الكتاب الذي فيه شفاء للناس بما في الصدور. أيها الإخوة، فعلينا أن نعمل بما جاء في القرآن بعد أن تقبلنا دستور حياتنا، وأن نأخذ أحكامه بالنواجذ، ونحث إخواننا المسلمين على أن يعيشوا بمنهاجه ويسلكوا سلك هدايته في كل مكان وزمان. ولكن نحن نعلم جيدا أن كثيرا من إخوتنا المسلمين لا يتوجهون إلى هذا التنزيل العزيز وأحكامه ومسائله، ويقضون حياتهم حرا طليقا عن كل أمر من أوامره، وهم لا يحبون أن يتلو جزء آية من القرآن للبركة واليمنة بالإضافة إلى ذلك. لا يريدون أن يبعثوا أولادهم إلى المدارس العربية الإسلامية لتلقي القرآن والسعادة بتلاوته، مع أن النبي الكريم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أيها المستمعون، هذا الحديث يحث كل منا على تعلم القرآن بأنفسنا، ويكلف أولادنا بتعليمه وعمله. واعلموا قد فاق أهل القرآن ومن قام بتحفيظه والعاملون به على سائر الناس. فيا إخواننا في الله، تعالوا إلى كلمة التوحيد فنتضامن ونتوحد ونكن محببين لدى الله. وبذا أختتم كلامي، والسلام عليكم.